فيها ياك حنا بوحدنا. ولا جاو دابا؟ فين غيجيو الله يهديك، راه مشاو لكابونيو، خصهم 8 السوايع باش يمشيو ويجيو على الاقل، فهمتي؟ فهمت. يا نوريك دابا كيفاش كيديروا داكشي في هاد النومسيه. لا زعما كيفاش غيكونوا كيديروا؟ بحالنا. بحالنا؟ وتنوضي بنتي من قلبها بحالنا. لا زعما عندهم شي طريقه في شكال. معلوم. اجي عمرك تفرجتي في دوك الافلام اللي كيدوزو في التلفازه مورا 12 ديال الليل؟ لا لا لا، ما كنتفرجش في داكشي. ما عمرك ما شفتيهم؟ لا، كنعرف بلي كاين شي قنوات ديال قلة الحياة. قلة الحياة. كنت سمعتك جميلة كل ما تعلق في الضحك. علاش غادي تموت عليا بالضحك؟ حيت داكشي ولا عادي، راه هي ونبيل ديما كيديروا فحال دوك الافلام اللي كيدوزو في التلفازه مورا 12 ديال الليل. هي مالهم تسطاو؟ راه كنتي اللي مسطيه. وانت باش عرفتيهم؟ دابا كاين واحد التقيبه في الحمام مورا بيتهم باش كيكونوا كيديروا داكشي اللي ديما كنطلب عليهم. ويلي ما حشمتيش؟ كيفاش كيديروا؟ اش نقول لك؟ لا رجعوا لله. اش نرجعوا لله؟ شنو بغيتي ديري بحالهم ولا شنو؟ وشنو فيها؟ كيفاش شنو فيها؟ شوف اجي نوريك كيفاش كيديروا. اجي اجي نوريك، اجي. انت راك حمق. اسمعي غادي نبداو ولا ما عجبكش نحبسو؟ شوف ما نبداو ما حتى حاجة، انا ما غاديش يعجبني داكشي، ما غاديش يعجبني. والله حتى غيعجبك. تفضلوا. عمر، واسي عمر، السلام عليكم اخويا. اش بغيتي؟ بحال حلينا بابا رحم بال الوالدين. ما نقدرش. وعلاش ما تقدرش؟ اوامر السي نبيل. وعلاش؟ ما عرفتش. السي نبيل قال لك ما تحلش الباب. اييه. شفتي ما سمعتيش كلام التقني، كون خديتي النوع الثاني من الكاميرات اللي كيصوروا حنا في الظلام كون حسن. ما درتش في حساب الظلمة. ها انت حرمتينا من المشهد المهم. ماشي مشكل، غدا يجي التقني ويعاودنا دوك الكاميرات كاملين. وقول له الكاميرات اللي كيصوروا حتى في الظلام. ولا حتى شي واحد الحاجة. حمود وفاطمة مالهم؟ ما بالوكش مصدومين، ما نطقوا حتى بكلمه. ماشي غير مصدومين، عقدناهم. كون دارها لينا شي حد كون شوهناه. ما عم الله اش راهم يديروا دابا. شكون؟ حمود. هذا السي نبيل حمود. دخل دخل. السلام عليكم السي نبيل. السلام. وعليكم السلام. السي نبيل راه كنا بغينا نخرجوا ولقينا الباب مسدود. هي كنتو باغيين تكملوا السهرة برا؟ لا لا السي نبيل، كنا باغيين نمشيو بحالاتنا. شنو هذا، مقلقين منا ولا؟ المفروض حنا اللي نتقلقوا. إيه، ولكن حنا راه سامحناكم حيت ضحكتونا. داكشي اللي درنا راه ولا كيضحك. نتوما اللي دخلتوا لحياتنا الشخصية ماشي حنا. ايوا علاش هادشي كله؟ بقاش عندنا الوجه السي نبيل باش نبقاو خدامين عندكم. OK، انا غادي نقترح عليكم اقتراح. الا بغيتو تمشيو في حالكم غادي نعطيوكم فلوس الشهر ديالكم، ولا بقيتو معنا غادي نعطيوكم فلوس الشهر ونعطيوكم 10,000 درهم مقابل داك الفيلم القصير اللي درتو. واخا ما شفناش النهاية. شنو قلتو؟ واخا لاله جميلة، واخا غناخذ الفلوس. برافو، تستاهلوا 10,000 درهم وغادي نعطيكم حتى الحوايج ديالنا اللي لبستوهم. تفضل. الله يرحم والدينا. شكرا. يلا تصبحوا على خير. تصبحوا على خير. تصبحوا على خير سي نبيل. الله يعاونك، الله يعاونك. بسلامة. حطيتي البيجامه ديالي ولا ما تشاوري معايا؟ زعما كنتي غادي تلبس البيجامه من بعد ما لبسها محمود؟ وعلاش لا؟ انا كنت ناوية نرمي كاع الحوايج اللي لبسوهم. ورميت هذا الفراش هذا تا هو نعسو عليه. لا لا، الفراش. علاش؟ بالعكس، خلاو لينا فيه الهمسات واللمسات. وما خفيه كان اعظم. اجي، علاش ما نديروش داكشي اللي دار محمود ومراته؟ ودير لها هذيك، راه داكشي اللي درنا حنايا باقي ما داروا فيه حتى النص. لا، انا عجبتني فيهم الحياة، عجبتني فاطمة ملي طلبت منه يطفي الضو. اياه، وقول لي الحبيبة انا نطفي الضو وصافي ونعسو. خليني نعس. مالك؟ هادشي اللي طرا من تحت راسك. وكيفاش زعما دابا بغيتي تنتقمي مني؟ علاش غادي ننتقم منك؟ ما عندي كاع ما عنديش الخاطر. ولكن انا عندي الكانه وعندي الخاطر. عرفتي اش غادي دير؟ دير داكشي كله اللي بغيتي بلا ما تقيس فيه. كيفاش بلا ما نقيس فيه؟ شوف السر. اش هاد الهضرة كتقولي؟ رجوع لا. فادي رجوع له. فين هاد الحماق؟ شكون؟ النجوم ديالنا. محمود وفاطمة. ايه، امتى غادي نفطروا؟ غنشوف شنو جالس تيدير. وهاد محمود ما كيتهدش، 24 ساعة خدام. مالو؟ جالس كيبوس في مراتو ومخلي الفطور. راجل. كيفاش هاد الراجل عاوتاني؟ ايوا الفهم يفهم. وجبنا هاد الامثلة الشعبية للصبح. صباح الخير. صباح. ياك ما خصكم شي حاجة سي نبيل؟ لا. باقيين مقلقين؟ لا، شي شوية عيانين وصافي. تبغيو تاخدو congé؟ ما كرهناش لا جميلة. نتوما عارفين باللي كنعتمدوا عليكم. ايه عارفين. ماشي مشكل، انا غادي نعطيكم congé 3 ايام، OK؟ شكرا لا جميلة، الله يرحم بالوالدين. وهكذا غادي ترتاح ليا مع راسك، وما تنساش دي معاك دوك البيجامات اللي عطيناكم. واخا سي نبيل. واش عرفتي بشحال شاريهم هادوك؟ لا، ولكن باين عليهم غالية شوية. هادوك راه مشريين من باريس ومخلصين بالورو. نبيل. شوف تنقش معاك. صافي يا استاذ، الكاميرات كلهم خدامين. هي ممكن نخدمهم اليوم؟ خدمهم وقتاش ما بغيتي، راه درت الكاميرات ديال الليل وديال النهار. سيدي مزيان، ما عندي مساق. فهمتي يا استاذ؟ تيستي. اه، شحال حسبتي عافاك؟ لا صافي صافي، مرة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. الحمد لله. اخباركم؟ اخبار مالين؟ الحمد لله كلشي لاباس. جبتوا لنا شي حاجة معكم؟ ولا بد. بحالاش؟ السمن والرغايف وزويته بلديه وشوية د الكرموس. ايوا هادشي هذا راه تيشهي. فكرتيني راه هاد العشية هادي ان شاء الله عيد ميلاد ديال السيدة جميلة. واخا سي نبيل، مبروك. ان شاء الله تسهروا معنا ياك؟ ان شاء الله. ان شاء الله على عينينا وراسنا. ونصب لكم شي حليوه ولا؟ بلاش عليكم، حنا غادي نجيبو معنا الحلوة وانتم وجدونا دوك الشهيوات اللي جبتو معاكم، غادي نسهروا جميع. واخا ان شاء الله. خليكم توجدوا هاد الشيء، حنا غنمشيو نرجعوا. واخا؟ واخا شكرا. السلام عليكم. اسمحوا لي، راه داني النعاس مع العياد الصفر وداكشي. نتوما اللي سمحوا لينا، تعطلنا عليكم. لا لا، ما كاين حتى شي مشكل. كنوعدكم المرة الجاية غادي نسهروا جميع. لا، المرة الجاية غادي نسهروا كلنا على برا. تتبانوا ليا بحال مقلقين علينا شويه. لا لا، ما مقلقينش سي نبيل، ما مقلقينش. زعما ما تتكذبش؟ لا حاشا. علاش اللي ما نسهروش جميع؟ لا، راكم عيانين، نخليوكم ترتاحوا. ما عيانين ما حتى شي حاجه، غادي نغنيو وغادي نشطحوا. كيف جاك هذا المنظر؟ غادي نشوفوا فيلم السكس 100%. ومباشرة من الملعب. تفرج واسكت، خليني نعيش القصه. انت من القصة اللي عافاك اسكت. جيك ما بانت لك في هذاك البرهوش، ياك ما خدمك؟ انت اللي عندك تعجبك فاطمه. عرفتي شنو نديرو؟ حسن نتفرجوا ساكتين، الله يرضي عليك، باش ما نبقاوش نخسروا الهضره. الماتش سخن. ودغيا تيسربوا، دغيا تزبطوا. باين هاد محمود مسخوط. مسخوط نيت. فين مشاو؟ غبروا. ياك حط الكاميرات في كل بلاصه. لا الا غيروا المواقع على داك ال télécommande نقلب عليهم. سربي سربي قبل ما يبرد. وصبري، مالك خفتي تبردي؟ ها البيت ما كاينش. شوف الحمام. ها الحمام. شوف الكوزينه. والو، ها الكوزينة وبقى لي غير الطواليت. هاد خياتنا غادي يحمقونا على عكس. حتى نبقاو تنعسو على الارض. شنو دابا، بغيتي نمشي نخرج نشري لك ناموسيه دابا؟ قول سي نبيل يشرينا شي وحده. واخا واخا، دابا نقولها. شتي، تقاد من جهة كتخسر لك من جهة اخرى. وشوف كيفاش تحل هاد المشكل امول الفهامات. لقيتها. والله القسم الا ظهري كيضرني. راه حتى انا ضرني ظهري. صافي حن الله، خلينا سي نبيل، فين نديرو هاد الضربه؟ مطلة جديدة ديال بيت الناس. واخا سي نبيل، والقديمه؟ قديمة لوحة الزبال. الا جات الخطر نقدر ناخذها. واش نتوما ما عندكمش ناموسيه؟ لا، عندنا غير قدامت وما بقاتش صالحه، والمدام مسكينه كيضرها الدار. انا صلحت لكم، خذوها، ما كاين مشكل. واخا سي نبيل، شكرا شكرا اخواني، شكرا سي نبيل. غادي مصاب استعملوها. غنستعملوها سي نبيل، غنستعملوها. حنا نشوف. اش بغيتي تشوف سي نبيل؟ لا لا لا، غادي يطلق لكم، انا مازال فيها ما يدار، مازال فيها ما يدار. فين محمود يعاونك؟ عيان شوية ومشى يرتاح. شنو عنده؟ لا غير قبيلة تهز الناموسيه بوحدو وجعو ظهرو. يمكن لي نمشي نشوف كيفاش بقى. ماشي مشكل، ممكن تمشي. شكرا، انا غادي نمشي ونعاود نرجع باش نجمع الطبلة. OK. شكرا. واليوم غادي تبدا الفراجه والنقل المباشر. انت متاكد؟ والملعب جاهز. محمود محمود. ما يكونوش بداو اللعب دابا. ما تنظنش، قالت لك محمود كيضرو ظهرو. ممكن تكون كتكذب علينا. والحقيقة ممكن. يلا نمشيو نشوفهم اش كيديروا. يلا. مازال خاصني نجمع الطبلة. والو تنتجي نغداو جماعة ما لا عمرنا خلينا ماكله فوق الطبلة حتى الصباح. يا ربي تعفو لنا من الخدمة هذه. كيف ما كان الحال هاد الناس يعاملونا مزيان. كيعاملونا مزيان. وقيلا عجبتك ديك الفضيحة اللي داروا لينا. ايوا حنا اللي منا la faute. تلقايهم كيتفرجوا فينا كل نهار. اش نقول لك؟ يكونوا مازال كيديروا شي حاجة. بركة في فياغرا. صافي خلينا الهضرة. كتشوفيش كيفاش كيهضروا علينا هاد البراش، ياك ما تنظلموهمش. واسكت خلينا نتفرجوا. والله سعدات. شكون؟ محمود. شكون من غيره انا؟ عجبك فاطمة؟ في الحقيقة زوينة. حتى انا كيعجبني محمود. ايه كيفكرونا في شبابنا. تعقلي يا جميلة. ما تفكرنيش، خليني نشوف هادو شنو غيديروا. ما عرفتش هاد الشباب ملي كيمشي علاش كيدي معاه كلشي. كيفاش كلشي؟ وانت عارفه راه كيدي معاه الاثارة والرغبة والصحة. هدر على راسك، انا بعدا باقية شباب. يا دابا انت كتحسبي راسك باقا شابه. معلوم، ولكن انت سمح لي بان عليك الكبر. ايوا الا قلت لك لاله انا راه كنبان صغر منك. صغر مني؟ ضحكتيني، صغر مني. شوف نقول لك واحد الهضرة، حنا راه جالسين تنكذبوا على راسنا، مع العلم انه كل شيء باين. اش كتعني؟ تنعني بان الحب بيناتنا مازال، وفينا هي الرغبة والاثارة اللي كانت شحال هادي هي غادية وكتنقص. عندك الحق، هادشي علاش ولينا كنحسو بالملل. ايوا شنو هو الحل؟ ما عرفتش، حتى الفراجه في خصوصيات الخدامين ديالنا كتخليني نحس ب لا دا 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 عرفت كاش باغا تقولي دابا. كيبان لي احسن نطفيو التلفزيون ونوضو نعسو. من الاحسن. محمود بدلتي الماء؟ السي نبيل بدلت. راه يمكن تفاهم انت ومرتك الا بغيتي معنا، ما كاين مشكل. لا السي نبيل حشومه ما جاتش. ما فيها والو صاحبي. واخا السي نبيل، شكرا شكرا بزاف. نجيب لك شي حاجة تشربها؟ جيب لنا ويسكي. واخا السي نبيل. يلا تلاحي. لا بالعكس، اما دافي والجو سخون. اش كديري؟ سيري جيبي القطعة. فاطمة اجي اجي، شوفي شوفي سيدك ولا لاك. نحسك. سكتي دابا يسمعوك، سكتي. شو شو هما الفلش لهم هادي واش تحشموا؟ في الحقيقة ماشي هما اللي ما كيحشموش، حنا اللي جالسين كنطلعوا عليهم. واخا شارفه باقا شاده في راسها. حتى استاذ نبيل زوين. حتى الاستاذ نبيل زوين. سير سير شوفي شوفي. جميلة بغيت نسقسيك، انما جاوبيني بصراحة. شنو بغيتي تعرف؟ بغيت نعرف ملي كنا قبيلة في la piscine كنتباوسو، شنو كان احساسك؟ رغبة ولا حب؟ كنظن حب ورغبة. لا بغيتك تجاوبيني بالضبط عافاك، واش كانت هذيك رغبة ولا حب؟ اش هاد الاسئلة الغريبة؟ واش ما نتذكرش بصراحة. واخا، وانت ملي كنتي كتبوسني باش كنتي كتحس؟ انا غادي نجاوبك بصراحة ولكن ما تقلقيش. يا سيدي غير قول، ما غاديش نتقلق. انت عارفه بلي انا كنبغيك ومتاكد بان حتى انت كتبغيني، انما اليوم ماشي بحال البارح. شحال هادي كنا كنحسو بالحب وبالرضا، اليوم الحب مازال ربما تيزيد، انما الرغبة والاثارة بداو تنقصوا يوم على يوم، وهذا الشيء طبيعي. وكتظن بلي انا ما حساش بهذا الشيء؟ انا عارف بان كل الازواج كتحسن في الاحساس اللي حنا كنحسو به الان، ولكن ما عندهمش الجرأة باش يطرقوا لهذا الموضوع ويناقشوه بيناتهم بصراحة. خليك من الناس وهضر علينا حنا، شنو هو الحل؟ الحل بين يدينا بجوج. نبيل قل لي بصراحة، باغي تزوج؟ كاين شي واحد فينا اللي كره. شكون قال لك انا باغا نتزوج؟ نبيل واش حماقيتي ولا شو وقع لك؟ شوف، الا كبرتي مخك غادي تفهمي كلامي. راه الحل الوحيد هو التغيير، بركة من الكذوب والنفاق، الحياة قصيرة. غادي ناخدك على قد عقلك. قل لي كيفاش غادي نتزوجوا وشكون هادو اللي غادي نتزوجوهم؟ واش ندار لك؟ ياك ما بانت لك في هادو. واش رايك؟ حتى نفهم عاد نعطيك رايي. شنو قلتي؟ موافقة؟ OK، ولكن كتظن غادي يوافقوا بسهولة؟ وطبعا لا، خاصهم بعدا حتى يجربوا حياة ديال الترفيحه ومن بعد نورطوهم. كيفاش؟ غادي نخلوهم يدخلوا لحياتنا يفوا بها ومن بعد نحرموهم منها. ما فهمتش، وضح كلامك. انت انا نفسر لك، حنا غادي نخليهم يعودوا هما سيادنا وحنا غادي نوليو خدامين عندهم مدة شهر ماشي، وراه ربما حتى حنا غادي تعاوننا باش نحبسوا داك الروتين. واش دار لك؟ نبيل عمرك جربتي الفقر؟ واش نسيتي شكون انا؟ ما نسيتش، وحتى انت راك عارفه انا بنت من، لهذا انا مستغربه. ايوا نجربوه. نجربوه، علاش لا؟ غير هو واش نقدروا ولا لا؟ حنا ما خاسرين والو، غادي نتسلاو شي شوية وصافي. عندك افكار غريبة. عندك شي افكار غيرها؟ عرفتي اش غادي دير؟ نعس دابا وغدا نجربوا حياة الفقراء. وعلاش ما تقوليش نجربوا حياة الاخرين؟ شكون؟ شكون؟ نوض الفطور واجد. واخا حنا جايين. واخا صباح الخير. تفضلوا. شكرا. وجدتوا لنا الفطور. ماشي موجود. كنا خليتونا نعاونوكم ولا؟ لا ما يمكنش، كيخصكم تصرفوا بحالنا، هذا هو قانون اللعبة. كيفاش زعما غادي نتصرفوا بحالكم؟ شوف السي محمد، كيخصكم تحسوا بانه حنا خدامين عندكم، حنا هما الشغالين ديالكم، انتم هما سيادنا. واخا زعما نتوما غادي تبقاو تديروا داكشي كامل اللي كنا حنا كنديرو؟ معلوم، كيخص كل واحد فينا يعيش الدور اللي كيلعبو. OK OK. بلاتي نشوف شحال هادشي. يلا صوري صوري مع الحلوه. يلا يلا عاد. يلا. باش محتفلين نتوما؟ عيد ميلاد زواجنا. الاحتفال بعيد الزواج كيخصو حوايج السهرات. اييه، ولكن حنا راه غير بغينا نفرحوا براسنا ونديروا تصويرات، حيت في العرس ديالنا كاع ما درناهم. فاطمه، اش كتشرحي لنا؟ واش حنا فاش كنا خدامين عندكم كنا كنقول لكم اش لابسين، فين غاديين، فين جايين، اش درتو، اش ما درتوش؟ صافي صافي، ما غاديش نبقاو ندخلوا فيكم. انا راه عندي لكم واحد المفاجاه. السي نبيل، انا راه ما كنشربش. لا لا، غادي تشربوها. وانتم عاوتاني باش كتدخلوا لنا في داكشي ديالنا صاحبي. صافي، حنا غادي نمشيو ونخليوكم على راحتكم. حط القرعه ما تصلى. شفتك قطعتي الصلاه. ضروري تسرقي الحلوه من الثلاجه. ما نقدرش نشوف الحلوه وما ناكلهاش. شفتي عيشة الفقراء كي دايره؟ انت منين جبتي هاد الويسكي؟ انا جبته من البيت ديالنا. قلت سرقتيه. انا راه تشرب كل يوم، ولا ما شربش كتجيني الكآبه. علاش ما تقطعش الشراب وتعوضو بحاجه اخرى؟ بحال شنو اللي غيعاود لي هادشي؟ قطع الشراب ورجع لمولاك. وراه كنت كنصلي. غير ما صباك ضربتيها بورصه وقطعتي الصلاه ورجعتي للشراب. ايوا هم الدنيا كيشطن. دابا شنو شاغلك؟ فلوس. ولكن اليوم غادي نقطع هاد الشراب ونعاود نصلي. اش هاد الصداع؟ وقيلا محمود وفاطمه. واش بغا يكون واقع؟ يلا نشوفوا مالهم. يلا. مالكم، اش واقع؟ قرعه الويسكي خاويه. هو الويسكي اللي كان فيها. يلا نمشيو نجيبو الطبيب. يلا. فين هما هاد الناس دابا؟ نراهم في الغرفه الفوق. قلتي لي بلي شربوا كميه كبيره من الويسكي. اول مره تيشربوه. تفضل معايا نوريك الغرفه. وعليكم السلام. ما تخافوش ما تخافوش، يمكن لكم تفضلوا برا. واخا دكتور. اجا نبيل. شفتي افكارك فين وصلتنا؟ واش هذا وقته؟ صافي انا ما بقيتش قادره نكمل. بقات يومين وسالي هاد شهر العسل. ما تخافوش، راه يفوتوا شويه في الويسكي. شكرا دكتور. واش كنتو دايرين شي حفله تنكريه؟ هي حنا باقيين. الحاجه الرجل لا. قطع ليا قلبي. حنينه حتى انا فاطمه راه قطعت لي قلبي، وما نصبروش شي شويه. شكرا، كنا غادي نموتوا. يموتوا عديانكم. شكرا، ربي يخليك. الله معانا والصبر دوانا. والله العظيم الا قطعت لي قلبي. قلبك حنينه حبيبه، وعتق راسك. والان المفاجاة الكبرى. ياك ما الويسكي عاوتاني؟ لا غير الويسكي بلاش. لا لا، مفاجاة من نوع اخر. تفضلوا معايا. عيد ميلاد سعيدة فاطمه. عيد ميلادي انا؟ اييه. اش عرفتي؟ ب la carte nationale اللي عطيتيني نهار اللي جيتي تخدم عندي. والله الا نسيت. دابا غنمشي نجمع. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا فاطمة، سنة حلوة يا جميل. كيف تكون التجربة ديال الحياة الجديدة؟ بعد انا السي نبيل في هذا الشهر اول مرة حسيت براسي بهذا. انا كنحس براسي بحال عايشه في شي حلم. دايما الحلم راسي. راه ممكن الحلم يرجع حقيقة إلا بغيت. ما تفلاوش علينا الله يخليك، راه احنا عارفين بلي الملل هو اللي خلاكم درتو معنا هاد اللعبة هادي، وصراحة راه حنا عجباتنا، ولكن راه الفقر هو اللي خلانا درنا هادشي. حنا فعلا تنعانيو من الملل، بالمقابل نتوما تتعانيو من الفقر. حنا عندنا المال، نتوما عندكم الشباب، وانتم عارفين الا متنا الحكومة غادي تاخذ جميع ممتلكاتنا لان ما عندناش اللي يورث. حنا مستعدين نديرو لكم ورثه ديالنا الا بغيتو. حنا نورثوكم السي نبيل. إيه، جاتك غريبة. معلوم، ولكن بشرط. اش من شرط السي نبيل؟ انا غادي نطلق مراتي جميلة. وعلاش السي نبيل؟ لاله جميلة احسن مرة شفناها في حياتنا. ولكن انا ما عندي حتى شي مشكل. ما عندك حتى شي مشكل. انت كذلك غادي تطلق مرتك فاطمة. وعلاش غادي يطلقني؟ ماليش درت له. علاش بغيتيني نطلق المراة سي نبيل؟ باش نتزوجوا. ولكن حنا راه مجوجين. انا غادي نفسر لك. انا غادي نطلق مراتي جميلة وغادي تتزوج بها انت. انت غادي تطلق مراتك فاطمة وغنتزوج بها انا. دابا عاد باش فهمت. وتسمح لي انا نفهمك شي حاجة. حنا راه واخا فقراء وما عندناش، ولكن لحمنا ماشي للبيع. فهمتيني السي نبيل؟ ماشي للبيع. محمود، فكر مزيان قبل ما تهدم كلشي. اش باغي دير انت؟ ما سمعتيش قال لك؟ سمعت ولكن راه ما فهمت حتى حاجة. يلا انا نفهم. فين غاديين؟ غاديين في حالتنا لاله جميلة. راه ممكن. ممكن نتفاهموا. ما نتفاهموا ما والو، بقينا ما غير لا فلوسكم داكشي ديالكم مابقاش خدام لينا. الله يعاونك لاله. وخليكم كيف ما كنتم. الله يعاونك. اول مرة غادي ناكل من يديك. اكيد ما غاديش يعجبك. لا لا، اي حاجة جات من يديك غادي ناكلها. دير بحسابك تجيب لنا خدامين جداد، انا راه ما غاديش نقدر على هادشي. ان شاء الله ان شاء الله. في الحقيقة انا مستغرب بزاف هاد محمود وفاطمة اللي كيرفضوا عرض مغري. الفقر والشجاعة. شنو الفقر والشجاعة؟ قول لي الفقر والكلاخ. تبغي الصراحة؟ محمود وفاطمة طلعوا احسن منا، والله الا خلاوني نحس بالاهانه والاحتقار ديالنا. اكيد شي حاجة غلط، اكيد شي حاجة غلط. واش كاين شي واحد في الدنيا كيرفض الفلوس؟ كاين. شكون؟ محمود وفاطمة. وانا راه بغيت غير نفهم علاش. حيت عندهم مبادئ واخلاق. كتسنى شي حد؟ لا. شكون جا؟ ما غتصدقيش الا قلتها لك. شكون؟ اصحاب المبادئ. محمود وفاطمة؟ مستحيل. السلام عليكم. اجي معايا محمود. فين غنمشي معاك يا لاله؟ فين؟ غير اجي معايا. فين؟ انت يا فاطمة اجي معايا. السي نبيل راه باقا مراتي. واخا سير دابا ترتاح وغدا نكملوا الهضرة. فاطمة يلاه نمشيو. فين؟ بيتنا. لا فاطمة دابا راه خطيبتي. اسيادنا واش يمكن لي ندخل بخيط ابيض؟ لا لا الحاج، غير خذ الاجراءات ديالك. اذا متفقين. متفقين الحاج. يبدا. يلا سيدي رمي عليها الطلاق. يلا نبي. جميلة انت مطلقه. يا كنتي متفقه معاه. عمري ما تصورت غادي نطلقوا شي نهار. يلا محمود طلق فاطمة. ما غاديش نقدر السي نبيل. علاش؟ ياك ما غيرت رايك؟ نبيل تهدم، صبر عليه شوية. وانت يا فاطمة هضري مع محمود، الحياة قصيرة ولازم تعيشيها بالطول والعرض. طلقني يا محمود. صافي هادشي اللي بغيتي نطلقك؟ فاطمة ما غاديش نتخلاو عليكم، غادي نعوضوكم على كل شيء. واخا انت مطلقه. دابا راه خصكم تعرفوا الا بغيتوا تتزوجوا خصكم 3 شهور و10 ايام، وما يمكن لكمش تكونوا بوحدكم الا محرم. ما كاينش شي حل اخر الحاج؟ هذا هو الشرط. مصيبة السيد هذا باقي كيحلم راسو مع مراتو. هذه باقا كتحلم برجلها. فاطمة فاطمة فيقي. فاطمة شنو؟ طلع النهار؟ لا باقي الليل. علاش اللي ما تباتيش في بيت اخر؟ الدار عامرة بيوت. علاش شنو درت؟ من قبيلة وانت لاصقه فيا، سيري نعسي في البيت الفوق. والله ما نقدر، نخاف نعس بوحدي. كتخافي؟ والله. ونعسي نعسي. ما عرفتش علاش هاد 3 شهور و10 ايام عبر. سي نبيل حنا ما عندنا ما نديرو، هذا هو الشرع. واش انت غادي توريني شرع الله؟ كان ممكن نفطروا جميع، نجلسوا جميع، اش فيها؟ واه السي نبيل راه مزيانه، دابا حتى انا ما غتجيني في شكال الا شفت مراتي معاه. ما باقيش تقول مراتي، فاطمة راه طليقتك دابا. مراتي مراتي. اسمح لي السي نبيل راه نسيت راسي شوية. تقلقتي. في الحقيقة هاد المدة طويلة، والحل هو نصبروا. واخا في الحقيقة توحشت محمود. المفروض توحشي نبيل ماشي محمود اللي طلقك. والسي نبيل غادي نتوحشو علاش؟ باعتباره غيكون راجلك. ايوا حتى يولي راجلي. الو شكون؟ انا جميلة، ما خليتش نمرتي تطلع ليك باش ما يعرفش محمود باللي كنهضر معاك. OK. كي دايرة لاباس؟ لاباس لاباس. المهم بغيت نكلمك على محمود وفاطمة. مالهم؟ واخا طلقوا باقيين كيتحابوا. واش فيها؟ راه مع الوقت غادي ينساو. في الحقيقة هاد المدة اللي غتفصلنا على بعضياتنا مسالة ايجابية. الله يهديك، انا راني في الجحيم مع محمود، ما كيغسل لا سنانو ولا رجليه، ما تيغسلش حتى لحمو. لا ما تبالغش، ما تنساش راه دابا خطيبي. المهم حنا خاصنا نخليوهم ينساو بعضياتهم، وخاصنا نهيئوهم للحياة الجديدة. وكيفاش؟ شوف، انت غتعلم محمود كيفاش يعاملني، وتقول له على كل الحوايج اللي كتعجبني واللي كتقلقني، وعطية فكرة كيفاش كنا عايشين. وانا من جهتي غادي نخلي فاطمة تولي فوتوكوبي مني. ولا كنت باغي فوتوكوبي ديالك، علاش غادي نطلقك؟ اش بان لك في هاد القرار اللي خدينا؟ والله ما عرفت. وانت؟ حتى انا ما عرفتش وما بقيتش قادر. ما حتى انا راه ما قاداش. علاش ما نرجعكش ونجمع حوايجنا ونمشيو في حالاتنا؟ ورجع عاوتاني نخدمو في الديور وناكلو الشياطه الا شاطت على سيادنا، نسكنو في بيت وكوزينه، ما قادين حتى نولدو الدراري. برافو برافو، فيلم هندي ولا تركي؟ ماشي من المفروض كان يكون معكم محرم. اجيو نعلمكم كيفاش يعودوا بنادم، عوض ما تبقاو كتبكيو على الفقر اللي كنتو فيه. اللي بغيتي نطلقك. يمكن لي عافاك نمشي نتنفس شوية الهواء؟ واخا سير حبيبي. لاله جميلة، لاله جميلة، عافاك نقدر نمشي للطواليت؟ واخا، ولكن ما تعطلش. لا لا، ما نتعطلش. لاله جميلة، جميلة، ما بنتلكش فاطمة؟ ما شفت لا فاطمة لا محمود، ياك ما رجعوا لبعضياتهم؟ ما نقدرش يديروها. فين مشاو؟ ما نعرف، اجي معايا نقلبوا عليهم. يلا. صباح الخير لاله العروسة. صباح الخير. فرحانة؟ شنو بغيتيني نبكي؟ كاين شي واحد كيبكي هو لابس 20 مليون ديال الذهب. انت اللي بسلامتك لابس مكانه عمرك ما حلمتي انت بها. واعر هيك. خلينا هادشي. اش درتي انت من بلاد الليلة؟ ماشي حشومه تسولني بحال هاد الاسئلة؟ كاش من اسئلة ولا حشومه ولا هذا، عاودي ليا. شوف دابا راني مرا مزوجه، وحتى انت. ولا محمود ماشي هكذا. كيفاش بغيتيني ندير؟ هكذا. هكذا احسن. ياك كنا كنديروها ديما. واو، ملي تفرقنا ما درناهاش، راه نسيت. يلا يلا كمل ما تحبش. صافي صافي ما تخافيش، انا غادي نكمل. شتي شنو درتي؟ طلعتي لي حالتي. صافي ماشي مشكل، مسحي مسحي. واش غادي نبقاو واقفين هنا حتى يحبلها؟ بلاتي نتاكدوا. حيد عليا خليني نقتل يماهم. اش كديروا؟ كنصايبوا الفطور. وانا كنوجد لكم واحد الحلوة. واش حماقيتوا ولا شنو جاكم؟ علاش؟ ما بغيتوش تفهموا، راكم ما بقيتوش خدامين، راه وليتو بحالنا بحالكم. الله يهديكم، الله يهديكم. وشكون اللي غيصايب الفطور؟ يا لاله راه كاينين الناس اللي غيديروا كلشي، ماشي شغلكم. يعني حنا شدو التقاعد وصافي. وعلاش حنا تزوجناكم؟ الو، oui جبتو فطور؟ واخا خلي عند العساس في الباب اللي يخلي، يمكنكم تمشيو. شكرا. وانتم اخر مرة تدخلوا الكوزينة. يلا حيد داكشي من يدك، يلا تفضلوا معايا. اش نديرو دابا؟ غادي نتلاحوا واللي طلع الاول شد لينا. ايه مستعدين؟ 1 2 3. شوية كنت غادي نغرق. حنا اتفقنا اللي طلع الاول شد لينا. غير بلاتي غير نتنفس شوية. فاطمة تشطح لينا، فاطمة تشطح لينا، فاطمة تشطح لينا. كتخوني قدام عينيا. سمحوا لي، نسيت راسي. سير درق عليا وجهك الحمار، سير حمار الاخر. وعلاش هاد الاهانة كلها؟ وعجبك هادشي اللي دار؟ لا، ولكن ما كانش في وعي وزايد نعتذر. وانت يا مالكي؟ كيفاش مالي؟ ايوا شنو مالكي؟ ما تنساش بانه كان راجلي، وقبل ما يكون راجلي راه كان زميلي في العمل. زوين هادي، راجلي وزميلي. انت كتعامل معاه بحال خدام عندك، ماشي بصفته راجلها. شوف لاله، محمود كان خدام عندي، في عيني غادي يبقى ديما خدام. يعني حتى انا مازال كتشوف فيا خدامه ديالك. ودابا انت ماشي انت مراتي. انا بعدا عمرني ما نسيت بانك انت سيدي، وهادشي اللي وقع دليل على انكم دائما غتبقاو تعاملونا بحال الخدامة ديالكم، وعمر صورتنا ما غتغير بالنسبة لكم. وقيلا زدنا فيه شوية، وانت ما كانش خاصك تتكلم معها بهذا الشكل. ما شفتيهاش كيفاش كانت كتدافع عليه؟ كانت كتدافع على نفسها. ايه ولكن حنا ضربناه هو. ما تنساش باللي هما بجوج من طبقه واحدة ومستوى واحد. ولكن محمود، شوف هادشي اللي وقع لمحمود يا ما وقع لنا شحال من مرة ملي كنا كنفوتوه في الشراب. عندك الحق، فكرتيني في حياتنا. توحشتك يا جميلة، توحشت ديك الايام السعيدة اللي كنا تنعيشها. حتى انا كيجيني نفس الاحساس. صح. شفتي محمود جاه نفس الاحساس، ولكن الشراب خلاه يضعف. عندك صح. شنو غادي نديرو دابا؟ نعتذروا لهم ونتصالحوا معاهم. كتظني بانه غادي يقبلوا اعتذارنا؟ ممكن يقبلوا اعتذارنا، ولكن احساسهم بالاهانه والاحتقار ماشي ساهل نمحيوه من قلبهم، من غير الا حسوا فعلا انهم ولاو بحالنا بحالهم. ما فهمتش. محمود وفاطمة خصنا نفكروا لهم في مستقبلهم. يا ولا حنا ما وعدناهمش باش غادي يكونوا هما الورثة ديالنا. ولا طول الله في عمرنا ولا هما سبقونا. عندك الصح. شنو المطلوب؟ خصنا نعوضوهم. انا كنظن الا عطيناهم النص في هاد الدار غادي يحسوا باللي حتى هما مالين الدار وباللي حنا عائلة وحده. شنو؟ موافق؟ تعشاو؟ فيها الجوع. حتى انا ما فياش. دايرين اضراب على الطعام. حنا كنعتذروا وسمحوا لي على كل كلمة صدرت مني. وانتم سمحوا لي راه في الناس ما طالبينش. واخا بلاتي بلاتي حتى نقول لك واحد الكلمة مهمة. محمود صبر شوية، سمع شنو غيقول لك. باش تحسوا بانه ولينا بحال بحال وحتى شي حد ما احسن من حد، حنا قررنا باش نكتبوا لكم 50% من هذا القصر. يعني كل واحد فينا غادي تولي عنده 25% من هذا القصر. غادي تسنيو الورقة دابا، وغدا غادي يجي المحامي باش يبدا الاجراءات ديال الهبة، ولكن ما غادي تسنيو حتى تسامحونا. السي نبيل، دابا الا فهمت مزيان، انا وفاطمة غادي يولي بحال مشاركين معكم هذا الشيء كله. تماما. عاوتاني يا بنات سمحوا لي راه مع الفرحة وداك الشيء. وشاركونا معكم فرحتكم. شكرا. هادشي اللي قلتي دابا راه حل الشهية. يلا تفضل تفضل تفضل. سي نبيل خارج مع شي مرة اخرى من غيرها. عندك الحق، اول مرة. ياك ما بقى فيك الحال؟ معلوم. وانت الا بقينا كنهضروا هكذا غنضروا بعضياتنا، ومن الاحسن نستغلوا غيابهم في الحوايج اللي يساعدونا. بحالاش؟ نغنيو ونشطحوا اي حاجة. واخا. عندي لك مفاجاة. شنو هي؟ طوموبيل؟ شكرا. يلا اجي معايا. راني عطيته مهدئات. شنو عنده دكتور؟ مسألة طبيعية، الإنسان كيبدا يكبر القلب ديالو كيضعف. في الحقيقة مؤخرا ولا كيعيا بزاف. غدا إن شاء الله جيبيه ليا نعملو له التحاليل ونديرو له التخطيط ديال القلب. إن شاء الله. صافي ارتاحيتي دابا؟ بغيتي تقتليه؟ ما يحسبنيش مريض. ما يسحبلكش مريض. يلاه دوزي قابلية. لا فاطمة خليها بعدا هي راه عيانه، خليها تمشي. باش حاسه حبيبه؟ ما شحال هادي ما سمعت هاد الكلمة منك. حتى انا شحال هادي ما سمعتها منك. حس بقلبي مزير عليا. نبيل نعيط للدكتور. لا لا بلاش، شوية وندير لاباس. كيجي ويمشي هادشي. يلا ارتاح، حاول تنعس شوية. خليك معايا. واخا حبيبه انا معاك. ما كانش خصنا نديرو هادشي اللي درنا ياك. عافاك ما تهضرش بزاف، حاول تنعس. خليك معايا ونهضروا من بعد. واخا. مالك كتبكي؟ زعما انت اللي فرحان. مالهم فرحان؟ ساكن في دار واعرة، لابس حوايج جداد، طوموبيله. والحب؟ حب جميلة كتبغيني. وانت شكون اللي كتبغي؟ عرفتي يا فاطمة، بنادم في حياته ديما واحد النهار خصو يختار. انت اختاريتي الفلوس. ايه اختاريت الفلوس، ولكن راه مازال كنبغيك. مازال كتبغيني؟ ايه مازال كنبغيك وما كرهتش نرجعو كما كنا شحال هادي. ما يمكنش. علاش ما يمكنش؟ الناس ديما كيطلقوا كيرجعوا بعضياتهم بحال شي حاجة. لا حنا داكشي اللي درنا سميتو الطلاق. وشنو سميتو؟ اغتصاب محمود. انا وياك تغتصبنا بالمقابل. علاش كتبكي يا جميلة؟ حاسه باللي ربي غضبان علينا. نادمة؟ ما نكذبش عليك، ندمت اللي طوعت نفسي وخليتها تاخذني بعيد عن مبادئي وديني. عندك الحق. اي نبيل نتصل بالدكتور. كنحس بشي حاجة ماشي بحال داكشي اللي مولفتي جيتي. بلاش. باش كتحس؟ كنحس بالرحيل. نبيل خليني نتصل بالدكتور. خليك معايا، نطلب منك حاجة واحدة. شنو حبيبه؟ قول. عيط لي لمحمود وفاطمة، نطلب منهم يسامحوا لي. انا نجيبهم لك. انت مازال غادي تعيش ونرجعوا لبعضياتنا ونبقاو مع بعضياتنا لاخر يوم في عمرنا. محمود نبيل بغاكم. الو دكتور، انا جميلة الحمد لله لاباس، غير نبيل عيان شرت الازمة ما خلانيش نتصل بك. كيقول باللي حاس بالموت. انا خايفة دكتور، نبيل كيستعمل الفياغرا اللي منعتيها عليه. عافاك اجي بالسربه، عافاك الله يخليك. زيد فاطمة جلس حدايا. زيد محمود. كتبكي يا فاطمة رغم كاع هادشي اللي دوزنا عليكم. هادشي كان مقدر علينا. لا لا هذا ماشي قدر، هذا مكتوب. قدر ولا مكتوب ماشي بيدينا. لا قدر من عند الله، المكتوب تنديروه بيدينا. يعني هادشي كله اللي درنا غنتحاسبوا عليه. معلوم. ولكن نتوما اللي خططتوا. ايه وانتوما قبلتوا. الله اعلم باللي الفقر هو السبب. لا، حبنا في حياة الآخرين هو السبب. انتم راه ممكن يسامحكم ولا، اما حنا لا، حتى نتوما. الله غفور رحيم. انتم سامحتوني؟ انا مسامحك. شكرا. انت خاصك تسامح. علاش بنتي؟ اش درتي لي انت؟ محمد، هذيك اول واخر مره. انا توحشتك. توحشتكش، هذا راه سميتها الخيانه. اش ما كاين، الله يهديك، راكي مراتي. مراتك. واخا، صافي صافي. انا خنتك مرة واحدة مع محمود. يعني محمود كان كيخوني، الكلب كتخوني. هذه هي جزاتي اللي رجعتك بنادم. وصافي يا جميلة، بركة. لا، هذه إهانة. بركة، صافي. طلعوا برا، ما بقيتش بغيت نشوفكم. واش نسيتي راه حتى حنا كنا كنخونوهم؟ سقتني بي. خاصنا نعوضوهم. انا كنظن الا عطيناهم النص في هاد الدار غادي يحسوا باللي حتى هما مالين الدار وباللي حنا عائلة وحده. شنو، موافق؟ بغيتيني نوافق؟ خصك تاخذوا لي حقي من محمود. كيفاش؟ وهو باس ليا مراتي قدامي، وحتى انا خصني نبوس له مراتو. واش حماقيتي ولا دايرة سبه باش تبوسني؟ الحقيقة راه غير سبه، توحشتك. شنو المطلوب؟ راكي فاهمه. اول مرة واخر مرة. اول مرة واخر مرة. علاش غادي نسكتوا؟ انت كتهينيهم بحال حنا احسن منهم. حنا احسن منهم؟ لا، حنا ماشي احسن منهم، حنا كلنا بحال بحال، غير كل واحد منا كيتمنى حياة الآخرين، وحتى شي واحد ما كيتمنى موت الآخرين. الدكتور جاي في الطريق. ماشي القلب. الو، شكون معايا؟ دكتور، كيفاش السيدة ما غتقدرش تجي؟ عيطي les urgences جميلة، عيطي les urgences. نبيل مات برا. حبيبة، bonne année. Merci à toi aussi. فرحانة نبيل؟ ماشي غير فرحان، وانتي؟ في الحقيقة انا خايفة. ومناش خايفة يا حبيبة؟ خايفة تكرهني شي نهار. مستحيل، impossible. توعدني؟ تنوعدك غادي تبقاي مراتي وحبيبتي الى اخر يوم من عمري. حتى انا كنوعدك اي حاجة كتعجبك غادي نديرها. تشين. هاك، خذ هاد الدواء دابا. وعلاش دابا؟ وخذ بلا بسالة. واش ما بغيتيش تصدقي بانه راه ما عمرنا غنولدو؟ ما تقلقش، الطبيب قال لينا يمكن لينا نولدو. والطبيب راه غير تيخفف عليك، راه جميع التحاليل اكدت بان انت عاقرة. نبيل، جرب غير هاد المرة عافاك. OK. يلا تصبحي على خير. تصبحي على خير؟ وانا علاش عطيك الدواء؟ كيفاش؟ ما فهمتيش؟ ما فهمتش. عطيتك الدواء باش تشربو ونولدو. باش نشربو ونولدو؟ واش انت مسطيه ولا مالك؟ ما فهمتيش، انا غادي نفهمك. فاطمة خدات الورث ديالها، وانت غادي تاخذ 25% اللي وعدك بها نبيل الله يرحمه. مدام جميلة، انت بالي درت اللي عليا، الا باقا خاصك شي حاجة انا راه الاشارة. بقى حاجة وحده. ما هي؟ انا ومحمود غادي نطلقوا. وعلاش؟ انا باغية نبقى بوحدي. في هاد الحالة سي محمود. واخا لا. Divorce. Merci. شكرا مدام جميلة. هنا شكرا. غادي نخليك voilà. شكرا أستاذة. مع السلامة. سلامة. مع السلامة. صافي لعبة سالات، كلشي رجع بحال الاول، ولكن دابا عندنا شوية ديال الفلوس. كيفاش كلشي رجع بحال الاول؟ ياك ما باغي ترجعني؟ علاش لا؟ كنا راه ما قاداش نرجع لك محمود. فكرتي؟ فكرت، ما يمكنش. صافي نبيل نساك فيا. نبيل عطاني العطف والحنان، نبيل كان تيحترمني، شفت معاه احسن ايام في حياتي. تصور كان تيبوس لي يدي كل صباح. وانا؟ انت ما قديتي تتحميني. شنو قررتوا؟ غترجعوا لبعضياتكم؟ دابا عندكم الفلوس. الفلوس، ولكن حياتنا مشات. علاش ما نرجعكش ونجمع حوايجنا ونمشيو في حالنا؟ ورجع عاوتاني نخدمو في الديور وناكلو الشياطه الا شاطت على سيادنا، ونسكنو في بيت وكوزينه، ما قادين حتى نولدو الدراري. يلا نبيل. جميلة انت مطلقة. اللي كنتي متفقة معاه.